تبغى قوة إلى قوتك، وتبغى أن تستمد راحة على راحتك، اقرأ القرآن. والله أنا اسمحوا لي أعبر بهاللفظ، والله عيب يمر علينا يوم ما نقرأ صفحة من كتاب الله. اللي يبغى أموره تتيسر يقرأ القرآن، اللي يبغى وظيفة يقرأ القرآن، اللي يبغى رزق يقرأ القرآن، اللي ترى وتريد زواج تقرأ القرآن، اللي بينها وبين زوجها مشكلة وتريد أن يصلح الله الأمر تقرأ القرآن، اللي يريد المال الحلال يقرأ القرآن، اللي يريد الرزق والحلال والبركة والهدى والتقى والعفاف والستر يقرأ القرآن. القرآن فيه كل شيء، تبيانا لكل شيء. القرآن مو بجريدة تقرأ، كل ما قرأت جزء أو آية أو سورة أو تجاوزت شيئا من كتاب الله اعلم أنك أنت المغتنم.